عليكم. معكم طبيبة أسماء الحلو، اختصاصية في أمراض الجلد والشعر والأظافر. اليوم اختاريت الموضوع ديال التساقط ديال الشعر باش نهضر لكم عليه، نقول لكم شنو هي الاسباب، كيفاش نتفاداوه وشنو هو العلاج ديالو. هذا المشكل تاثر على نفسيه الانسان بواحد الطريقه اللي هي رهيبه، وخاصه عند العيالات. خصنا نعرفوا بان بالنسبه للتساقط ديال الشعر عندنا التساقط اللي داخل في الاطار الفيزيولوجي او الاطار الطبيعي، وهذا التساقط هذا تيأثر تيمكننا نضيعو حتى 120 زغبه، من 80 حتى 120 زغبه في النهار اللي تطيح لنا من الشعر ديالنا. هذا الامر هذا تيجعل ان السيدات تيتعافوا ولا تدخل للدوش، وخاصه الا كان الشعير ديالها طويل وتتبقى تتبشطو وتيطيح لها 120 زغبه، تتعطيها واحد الكميه كثيره تتخلعها. هذا الشيء داخل في الدوره ديال الشعر، لان الدوره ديال الشعر فيها 3 ديال المراحل. المرحله الاولى فين تطلع لنا الزغبه، المرحله الثانيه تتنمو فيها، والمرحله الثالثه عاد تطيح وتتساقط، لان الشعر داير بحال واحد الشجره، ضروري تيخص الشعر تيطيح تيطلع ومن بعد عاوتاني تيتساقط. داكوغ. من بعد كيمكننا نصنفوا التساقط ديال الشعر لجوج ديال الاصناف صنف ديال الشعر، يعني التساقط ديال الشعر الحاد والتساقط ديال الشعر المزمن. بالنسبه للتساقط ديال الشعر الحاد كيكون عندنا التساقط ديال الشعر باغ كارونس اولا نقص في الفيتامينات، كسوا الفيتامينات يعني مثلا الحديد ولا لا فيتامين تي او لو زنك او لا فيتامينات اخرى. وهذا الشيء كيكون راجع في بعض الحالات لسوء التغذيه، اولا الواحد تياكل شيء بواحد الطريقه صحيه، تياكل شيء الفواكه والخضر اللي تتكون غنيه بالفيتامينات، اولا تو سامبلومون تيكون عنده واحد لو سيندروم او واحد لو بروبليم دو مالابسوربسيون في المسيرنات ديالو. الوغ المسيرنات تيكونوا ما تياخذوا شيء، هاد الفيتامينات ما تياكلهم الانسان، ما تيابسوربيوهمش وما تيدوزوش للدم، وبالتالي ما تيوصلوا شيء للشعر، والشعر تيكون اون مونك وتيبدا تيطيح. في بعض الحالات وخاصه عند الوليدات الصغار تيكون السبب ديال تساقط الشعر الحاد تيكون بسبب لاتيني او التونيا ميكروبات، وخاصه ملي يكونوا الوليدات عزيز عليهم يلعبوا مع القطيطات ولا الكليبات الا كانوا عندنا في الدار اولا في الجرده. وكاين واحد الحاله واحده اخرى اللي تتكون متعلقه بالحاله النفسيه للانسان، ملي تيكون الانسان تفاقا عنده مشاكل في الخدمه او لا ستريسي او عنده مشاكل عائليه، مشاكل اجتماعيه، هادشي كله سا سو ريفليت سور الشعير ديالنا، لحقاش الشعر ديالنا داير بحالو هو ولا لا دايرين بحالهم بحال واحد المرايه اللي تتبين لنا وشنو كاين لداخل في الجسم. يعني اي مشكل كيوقع في الجسم ديال الانسان كي سو ريفليت سور الشعير ديالو سور لا بو ديالو. كاين حتى عوامل ميكانيكيه، يعني فاش تنمشي لعند الكوافير وتندير صباغه، تندير الكيراتين، تندير البوتوكس للشعر، تندير تانينو للشعر، تدير هادشي كله. هادشي مزيان تيعطينا واحد الجمال ديال الشعر، تبدلنا المنظر، تيطلع لنا المورال ولكن راه تيقد ياثر على الزغبه لحقاش كيبقاو دي برودوي شيميك، يعني مسائل دي برودوي شيميك اللي تندخلوهم للزغبه ديالنا وتيأثروا عليها. وهذا الشيء ما خصناش نكثروا منه، نديروه مره ما فيها باس، ولكن الواحد ماشي دائما. كاين حتى بعض المرات تيكون عندنا تساقط ديال الشعر من مور الاجهاد الشديد ديال الجسم، الا كنت دزت واحد المرض او لا واحد العمليه جراحيه او لا فتره الامتحانات عند الطلبه مثلا، هنا تيكون عندنا واحد التساقط ديال الشعر اللي هو رياكسيونيل، تيبدا تيطيح اون ريبونس للمشكل اللي وقع. كاين تساقط ديال الشعر اللي عنده علاقه بالادويه، بحال الناس ديال الشميوم ساكن اول حاجه تطرى ليهم هو الشعير ديالهم اللي تيبدا تيطيح هو الاول. داكوغ. هادشي بالنسبه للتساقط ديال الشعر الحاد. كاين التساقط ديال الشعر المزمن. التساقط ديال الشعر المزمن تيكون حتى هو عنده اسباب داخليه غالبا بحال الامراض المناعتيه، مثلا لابولاد تيكون الشعر تيطيح بواحد الطريقه كثيره حتى تتخوى ليا داك البلاصه اللي عندي فيها التساقط، كسوا دي بلاك الوبيسيك، يعني بليصه صغيره تيخوى الشعر، او لا بعض المرات لا قدر الله تيطيح الشعر كله. داكوغ. ولا الامراض الداخليه بحال لي مالادي سيستم، مثلا لوبوس تيكون الشعر تيطيح بواحد الطريقه كثيره، او لا بعض المرات تيكون عندنا خلل في الغده الدرقيه، خاصه الا كنت عندي هذا المشكل في العائله. في بعض العائلات كيكون عندهم
مشكل في الغده الدرقيه او الكواطر بالدارجه تنقولوا الكواطر، تيكون عنده مشكل يا اما هاد الغده الدرقيه تتخدم بزاف او تتخدم شي مزيان، في كلتا الحالتين كتعطيني التساقط ديال الشعر. الو باش ما نطولش عليكم بزاف، غادي نهضر على تساقط الوراثي الهرموني اللي هو حتى هو داخل في التساقط المزمن ديال الشعر. هاد التساقط الوراثي الهرموني او لا لوبيسي اندروجينيتيك متعلق بالهرمونات الذكريه اللي تتكون في بعض الحالات زايده شي شويه عند العيالات ولا حتى عند الرجال، وكتعطي التساقط ديال الشعر. وهذا الشيء متعلق بدي فاكتور جينيتيك، كتلقى كونتكست فاميليال، كتلقى بحال دابا الوالد عنده ديك الصلعه اللي تكون عند الرجال هنايا اولا العيالات كيكون عندهم حتى هما كتخوى لهم هاد البلايصه شي شويش. ولكن الرجال الحاجه اللي تتبين في الاكثريه على هذا التساقط هذا تيكون عندنا ان ريكول دو لا ليزير فرونتال، يعني تراجع ديال الخط ديال الشعر اللي تيكون عندنا هنايا. متنو كيفاش غادي نديرو نعرفوا هاد الشيء هذا؟ غادي نعرفوه منين كنمشيو عند الطبيب ديالنا، كنشوفوا بان عندنا الشعر تيطيح، تنمشيو الطبيب ديالنا تيقوم بالفحص السريري، تيقلب وتيبانوا له شي حويجات دي زانديس في ليكزامان كلينيك، يعني في الفحص السريري اللي كيبينوا وكيوريونتيو راه عندنا هذا المشكل هذا اولا هذا المشكل هذا. وزائد ليكزامان اوديرموسكوب، الطبيب كيحط لو ديرموسكوب على الشعر وتيبانوا له لا ناتور ديال الزغيبات كيفاش دايرين، واش تيطلعوا لنا من لو فوليكول بيلار، واش تيطلع لنا غير زغيبه وحده ولا تيطلعوا زغيبات جوج اولا ثلاثه. تيشوف هذاك لا كاليتي ديال الشعره اللي تطلع كيفاش دايره، واش رقيقه واش سخفانه غادي طيح من بعد ولا راها مزيانه، وتيشوف الكثافه ديال الشعر واش مزيانه ولا قيوسه ناقصه، وبزاف ديال الحويجات اللي تيبينوا واش عندنا مشكل في الشعر في حد ذاته اولا راه داخل اولا في بعض الحالات تيديتيكتي الطبيب بان كاين نقص في الفيتامينات، تيعطينا عليهم تحاليل اللي تنديروهم ومن بعد عاد تيقول لنا شنو غادي نديرو. ديال الشعر قبل ما نوصلوا للعلاج، باش نتفاداو كيخصنا نجنبوا الاسباب. كما قلت لكم راه عندنا الاسباب ديال التساقط ديال الشعر كثيره، ومن بينها الاسباب النفسيه. دونك خصني دائما نكون مزيان، نحاول نجيري ستريس ديالي، نحاول نخلي مثلا المشاكل ديال الخدمه في الخدمه، نحاول نصلح العلاقات الاجتماعيه ديالي، يعني الواحد يكون مزيان في النفسيه ديالو. خصني نقص شي شويش من الصباغه ومن لي سوان ديال الكوافير اللي تيكونوا شويه اغريسيف على الشعر، ونقص شي شويش من لي برودوي شيميك. بالنسبه للبنات اللي تيجمعوا الشعر ديالهم كيكتب على اللور ديما وتيجبدوا، ما خصنيش نجبد بزاف، خصني نجمع هادشي لان بعض المرات ملي كيبقى الواحد كيجبد بزاف راه كترجع له الشعير ديالو باغ سويت، تيبقى هاد البليصه بحال اللي تبدا تقرع له شي شويه اولا داك الجهد اللي تنعطيو للزغبه تتعيا وتتبدا تتساقط. خصني نشوف الا كانت عندي القشره نداويها، لان القشره تتخنق الزغبه ديال الشعر وبالتالي تيبقى يتنفس مزيان وتيطيحوا لنا الشعيرات. خصني نقص من الغسيل ديال الشعر بزاف، ملي ندخل للدوش نغسل الشعر ديالي ما نديرش جوج وثلاثه ديال كوش ديال الشامبوان، كوش واحد كافي جدا. وبالزربه ما نخليهش بزاف الوقت لان الشامبوان حتى هو سي ان برودوي شيميك، الا خليته مثلا في الاول ديال الدوش وما نجي نزولو حتى نبغي نسالي راه تقدر الزغبه ديالي تاثر. خصني ما نغسلش بالشامبوان اكثر من 2 المرات في السيمانه، غير 2 المرات كافيين. الا غسلت اكثر من 2 مرات في السيمانه الشعر ديالي نغسلو غير بالميها بلا ما ندير الشامبوانات، لان الشامبوانات كيبقاو اغريسيف. منين نخرج من الدوش نشف الشعر ديالي، لان ديك الماء حتى هو الا بقى في الشعر بزاف تيمكن له يدير لي القشره وتيمكن له يطيح لي الشعر مباشره. داكوغ. بالنسبه للتنشاف ديال الشعر يكون غير من البعيد، ماشي عاوتاني نحرك الشعر ديالي. قوه البروشينغ حتى هو تيتكرفس على الشعر وتيجعلو انه يطيح. وبطبيعه الحال خصني ناكل مزيان، تكون عندي الماكله صحيه، ناكل فيتامينات وخضر وفواكه غنيه بالاحماض الامينيه، غنيه بلي ناكل اللحوم اللي غنيه حتى هي بالبروتين، يعني تكون عندي ماكله اكيليبري، واكل يكون بيان سور اكل صحي. خصني نشرب الماء مزيان، الواحد يشرب واحد 2 لتر باغ جور، سي تري امبورطون. خصني نعس مزيان، ماشي نبقى فايق
ونقول راه لا خصني نكون مزيان، خص لابو ديالي تكون مزيانه، خص الشعير ديالي يكون مزيان. كما قلت لكم الشعر ولا بو يسويف لو كور. الا كانوا الجسم والحاله النفسيه مزيانه والفيتامينات مقادين وكلشي مزيان، حتى الشعر وحتى لابو كيكونوا مزيانين. ولا كان عندي شي مشكل في الغده الدرقيه خصو يتعالج. وبيان سور الا كان عندي الصلع الوراثي الهرموني اللي صعيب باش الواحد يديتكتيه بوحديتو. الا كان في الاول خلاص، الا كان في التالي راه باين، اما الا كان في الاول خصنا ضروري نستشروا مع الطبيب ديالنا. الطبيب ديالنا اللي غادي يدير لنا في بعض المرات كما قلت كنحتاجوا تحاليل، بعض المرات ما كاينلاش. هاد التحاليل هادو اللي كيقيدوا الطبيب تيوريوه وشنو غادي يعطينا بالضبط في التريتمون. كيمكننا نمشيو من الرشاشات مثلا المينوكسيديل او رشاشه اخرى. هاد المينوكسيديل اللي في بعض الحالات كيجيو عندي الناس خاصه العيالات وتيقولوا لي الطبيب عافاك ما تعطينيش هاي المينوكسيديل، راه جربتها صاحبتي وراه طلع لها الشعر. اي نعم، ولكني منين حبستها طاح الشعر كله. غادي يطيح الشعر كله الا كان عندها مشكل وراثي، اما ما كانش عندها مشكل وراثي راه ما غيطيحش الشعر. يعني راه الطبيب تيعرف فوقاش يعطيها، تيعرف الطريقه باش يعطيها. يعني ما كاينلاش انا الا خدمت، ماشي ضروري الا خدمت عند صاحبتي واحد الرشاشه اولا واحد الدواء راه غادي يخدمني حتى انا، حيت ماشي نفس الاسباب ديال التساقط اللي عند صاحبتي هما اللي عندي، ماشي نفس الشعر اللي عند صاحبتي هو اللي عندي، ماشي نفس الحاله صاحبتي هي نفس الحاله اللي عندي. في بعض الحالات كنمشيو للحقن صفائح الدمويه اللي عندها بزاف ديال المزايا على الشعر. ونغيف كتوقف لنا التساقط ديال الشعر وكتعطينا حتى اون بو ريكوبيري الشعر شي شويش، وعلى حسب عدد الحصص اللي دار الواحد، على حسب اصلا واش غتصلح له ولا ما تصلحلوش. الطبيب هو اللي كيحدد هذا الشيء هذا. وكاينه حتى لا ميزوثيرابي اللي حتى هي فيها حقن الفيتامينات في الشعر باش كيتحسن الشعر وكيتوقف لنا التساقط ديال الشعر وكيعطينا واحد المنظر اللي هو لائق ديال الشعر، وكتحسن باغ سويت حتى الحاله النفسيه ديال الناس اللي كيعانيو من هذا المشكل هذا. وفي بعض المرات كيف ما قلت لكم غير كو الا جيت عند الطبيب وشافني وإلما اكزاميني ودار ليا الفحص السريري وشاف ليا بلو ديرموسكوب وشاف بان الشعير ديالي راه الكثافه ديالو مزيانه وما فيها حتى شي مشكل، وقال لي راه هادشي كامل سي ريان دو تو، عطاني غير تريتمون سيمبتوماتيك دي شامبوان اللي هما الشامبوانات كيعاونوا ولكن ماشي علاج. بعض المرات كيجيو عندي العيالات وكيقولوا لي الطبيبه راه حنا عينا بالشامبوانات، راه الشامبون هذا ما دار لي شي وهذا ما دار لي شي. لا نبغي نقول لكم بان الشامبون تاعي عاونا ولكن غير كافي تماما باش نديرو غير شامبون بوحدو ونقولوا راه غنتعالج من التساقط ديال الشعر، وتيبقى دائما حاله بحاله وكل حاله مختلفه عن الحاله الاخرى. ونتمنى نكون فتكم في هذه الفيديو ما نكونش ثقيل عليكم، وان شاء الله نديروا شي فيديو واحده اخرى اقترحوا عليا مواضيع اخرى اللي نهضر لكم عليها. ولا كان عندكم شي تساؤل ولا شي حاجه يمكن لكم تخلوا في الكومونتير. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.